التقدم باتجاه مخيم. إسرائيل دولة إرهاب، إسرائيل دولة إرهاب، وإحنا منها ما بنهاب. تعكس عليها زي ما انتم شايفين جنود الاحتلال عم بيستخدموا أشعة الليزر للتصوير. إذا هاي جبات الاحتلال أيضا، نلاحظ إضاءة الليزر على الصحفي وجبات الاحتلال في منطقة أو في محيط منزل الاثنين. فلسطينيين وبدنا نحمي هاي البلاد، فلسطينيين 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 وبدنا نحمي هاي البلاد، يا فلسطين فلسطينيين فلسطينيين فلسطين. ارفع راسك يا ناصر، ارفع راسك يا ناصر، ارفع راسك يا ناصر. اقعدوا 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 بس اقعدوا. شوف تعال. صوت صوت. سمير. نزلوه هناك على الشارع اللي فضوه هربوا يرموها بالشارع. هون افتح وجهك للهواء. معقول؟